هذا البرنامج برعاية رمضان يا شهر التوبة والغفران، يا شهر الخير يا اللي خلقك الرحمن، يا اللي عمرت بيك قلوبنا بالإيمان، الحمد لله اللي حيانا لك يا رمضان. ذكر الله تعالى نبيه موسى عليه السلام في كثير من الآيات القرآنية وفي العديد من المواضع، فذكر دعوته ومعجزاته وقصصه وغير ذلك من مجريات حياته. سؤال المسابقة اليوم من مدينة العوانة يقول: ما هي الأرض التي أشرقت الشمس عليها مرة واحدة واختفت ولم تظهر حتى الآن؟ تابعوا معنا مجريات مسابقة ساعة قبل الفطور التي تأتيكم اليوم من بلدية العوانة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. معنا الاخ عبد الهاني، هكذا رانا عندكم ضياف هنا في بلديه العوانه مرحبا بمناسبة بكم. شهر رمضان المعظم. السلام. خويا هاني، كيفاش راكم تفوتوا في رمضان هنايا في بلديه العوانه؟ Bon، كيما نقولوا بسم الله الرحمن الرحيم، مرحبا بكم الله عندنا يبارك فيك. supérette هانكس الله يبارك. عندنا، مرحبا بكم في العوانه. الله يبارك فيك. شهر رمضان الكريم نفوتوه كأي الجزائريين، بلدية العوانة، تعرف الناس يغلبهم رمضان. صح. وتعرف رمضان تبدل بنا تاع رمضان تاع من الاول والعام هذا واللي من قبل. Non، نهضروا الصح، رمضان عام مور عام بدا يديغرادي، تسمى هذيك الريحة تاع رمضان تاع بكري تاع تكون صايم، تشوف الناس صح. صح. تحس هذاك الجو الروحاني هذاك تاع رمضان، صح دوكا هكذا مع الوقت هكذا بدا dégrader، donc parce que رانا نكبروا ولا الناس كرهات ولا هذيك حاجة بخير. لا لا، الله اعلم، هو راجع يعني هو عنده البركة تاعو bien sûr، سيدنا رمضان عنده البركة تاعو و tout va bien. القدرة الشرائية تاع المواطن نقصت شوية. هذيك راجعه لارتفاع الاسعار، ارتفاع جنوني في شهر رمضان. ندرس الاسعار ندرس المواد الاساسية، الزيت، السميد والحليب. Bon، كيما الزيت ماهوش ما كاش، بصح الناس اي شغل اي خايفة. خايفة. خايفة في رمضان ما يكونش عندهم الزيت، على بالي كاين créa هذه الازمة، créa الازمة تاع الزيت. كيما اليوم نحكي لك على اليوم جا Cevital بدبزه. سبحان الله، ولكن كما كتقول رمضان يقعد بالروحانيات تاعو. Bien sûr bien sûr، رمضان بالبركة تاعو يا خويا، وحنا ماذا بينا يولي هذاك رمضان تاع بكري، تاع تحس مارشيات معمرين والناس صايمه وكذا، وقت فطور هذيك الريحة تاع الشربه في كل دار، والله يبارك. الله يبارك، بارك الله فيك الاخ هاني. بارك الله خويا. الاخ هاني، بمناسبة شهر رمضان المعظم، جريدة جيجل الجديدة برعاية مجوهرات الياقوت جرين واستوديو المدينة للتصوير نظمت مسابقة، وسؤال المسابقة اليوم من بلديه العوانه يقول: ما هي الارض الوحيدة التي اشرقت عليها الشمس ثم اختفت؟ هذا سؤال صعب جدا هذا. حاول. الارض الوحيدة. الارض الوحيدة التي اشرقت عليها الشمس ثم اختفت. عوانة. لا لا، العوانه ايضا، الله يبارك. والله ولا فكرة. معليش الاخ هاني، بارك الله فيك. فيك بارك كتصحى الله، بارك الله مرحبا فيك بكم. وصحة رمضانكم. عسلامكم وروحوا تفطروا وبمناسبة حنا شهر رمضان في رمضان. المعظم، واش قلنا للشعب الجزائري ككل والشعب جيجل بصفة خاصة والعوانه خاصة خاصة؟ شهر رمضان كريم للشعب الجزائري يا خويا، ان شاء الله يفوت علينا بالصحة والهنا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله أخي، مرحبا بك عندنا في العوانة، كش ما يخصكم رانا هنايا أخي العزيز. ربي يسترك. الله الأخ يسلمك. شمس الدين، جيناكم بمناسبة شهر رمضان المعظم، رانا نشوفوك مع الخضر والفواكه، كيفاش راكم تديروا مع الاجواء تاع رمضان وانطباعك على الشهر الفاضل هذا؟ رانا نسيو كيفاش نوجدوا رمضان، والأسعار شوية مرتفعة، ورانا نبوسيو في الحالة، وربي يقدرنا إن شاء الله، وربي إن شاء الله يفتح علينا، ونتمناو نصوموا بالصحة والهنا ان شاء الله. ونتمناو الخير ان شاء الله للبلاد. شوية الحالة ما أزمة. ازمة، والله غير ازمة. كانت Vraiment. بكري يعني الكبير الفقير ياكل، الغني ياكل، اللي شوية ياكل، بصح الوقت هذا شوية صعب. والله غير vraiment صعيب، والزوالي والله غير يحليلو. حنا نتمناو من السلطات العليا يشوفوا في الفقير والاخر، ولات واسمو الاسعار جد مرتفعة. وخاصة نقص المواد الاساسية كالزيت والسميد. 2023 vraiment مازلنا في الازمة تاع الزيت والسميد الندرة تاعو. والله غير نتاسفوا على بالك، نتمناو ان شاء الله يقضيو على الازمة هذه. تتحل ان شاء الله. ان شاء الله تتحل باذن الله. ان شاء الله، بارك الله فيك. الاخ، بمناسبة شهر رمضان المعظم، جريدة جيجل الجديدة برعاية مجوهرات الياقوت جرين واستوديو المدينة للتصوير نظمت مسابقة فكريه، وسؤال المسابقة عندكم هنايا في اليوم في بلديه العوانه يقول: ما هي الارض التي اشرقت عليها الشمس مرة واحدة ثم اختفت؟ الارض الذي اشرقت عليها الشمس مرة واحدة ثم اختفت، الارض الذي اشرقت عليها الشمس مرة واحدة واختفت. فلسطين. لا. السعوديه. لا. وين جايه؟ في واش من جهه؟ في بلاد المسلمين؟ Bien sûr، جاي في المشرق العربي. المشرق العربي، اليمن. لا. معليش، يعطيك الصحة. الأرض الذي اشرقت فيها الشمس ثم بارك الله. اختفت، الارض الذي اشرقت تما مختفيه دوكا، ما كاش الشمس. ما كاش الارض هذيك. معليش، يعطيك الصحة، بارك الله فيك، ربي يجازيك. الله يسلمك. صحة رمضانك وصحة فطورك، باش تقدر تكون بمناسبة شهر رمضان. لا، نتمنى ان شاء الله يدخل علينا شهر رمضان بالصحة والهنا، وان شاء الله نجوزوه بخير، وربي يكون معنا وربي يغفر لنا، وان شاء الله نكونوا قد المسؤولية. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. عمي صالح، رانا عندكم هنايا ضياف بمناسبة شهر رمضان المعظم، واش تقدر مرحبا بكم يا خويا، راكم في بلادكم كيما حنا كيما انتم. الله يبارك فيك عمي صالح، واش تقدر تحكي لنا على الاجواء تاع رمضان عندكم هنايا في يا خويا، احنا في رمضان tout ça va bien، mais بصح واش هو عندنا trois points essentiels مخصوص فيهم 100%. في رمضان ولا في العام بكل؟ لا، في اي وقت. الحليب يجينا خطره في السمانه بلاش النهار كامل وما تديش، كيما درك انا كنت نستنى ما نعرف ندي ولا ما ندي، والسميد والزيت. يعني ازمة المواد الاساسيه. هادو مواد اساسيه، وهذيك l'aliment هذيك حاجات اخرى غلا طلع في السماء. كماليات هذيك. إيه. وشنو هو رمضان يقعد بالروحانيه الساعة يا عمي؟ ان شاء الله حنا رمضان ان شاء الله نصوموا bien. حنا نصوموا. التراويح. هذيك حنا دايرينها بالشر ولا بالشبعه، وحنا نتمناو من الدولة توفر لنا هاد les trois points هادو، بزاف علينا. ان شاء الله، ان شاء الله. باش تروح تجيب شكاره السميد انت من المنصوريه ولا من جيجل، باك هنايا دايرة ما عندناش. صح. L'ONALI هنا ما عندناش، c'est une دايرة ماشي قال commune ولا كاينة. دشره. ما ماذا بهم يوفروا لنا هادو ويعطيكم الصحه. ربي يتقبل علينا ان شاء الله. وماذا بكم في رمضان شفت فطره عندي في الدار كاع. الله يعطيك عمي صالح، بارك الله فيك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. الاخ طارق، جيناكم ضياف هنايا في بلديه العوانه بمناسبة شهر رمضان المعظم، واش تقدر تحكي لنا الاجواء عندكم هنايا وكيفاش راكم تفوتوا رمضان؟ رمضان حنا ولا غير نفوتوه bien، رمضان تاع العباده، رمضان هذا ماشي تاع ماكله وكذا، رمضان تاع العباده. وكيما نقولوا الاسعار راهي مرتفعه، راك تشوف خويا الزيت راهم يبيعوا فيه مع الجدارميه c'est grave، والله غير c'est grave. صح، جايين في الطريق والسميد والزيت مسكورتيين من قدام. والله غير الزيت يبيعوه الجدارميه، وصلنا 2023 الجدارميه يبيعوا لك في الزيت والسميد، والله غير حاجة كارثه. اوكرانيا راهي في الحرب خويا العزيز، عندهم ال manque غير في ال munitions. سبحان الله. راهم ياكلوا ويشربوا، غير ال munitions manque، هذا ما كان. وحنا رانا جيعانين في بلاد قد قارة افريقيا هذه فيها كاع الخيرات، بلادنا فيها كاع. نتمنى الناس هذو اللي راهم سبب في الازمة هذه ربي يهديهم ان شاء الله. وهذه مناسبة شهر رمضان، يعني باش يكون نداء للناس اللي عندها باش يتكاتفوا الايدي ويكونوا يد واحده. النداء اللي نوجهه انا للناس يعاونوا، يشوف يعاونوا الناس هذو اللي مساكن طبطبوا في الديار، دوروا سكسي، وكاين ناس مساكن تفطر باللوبيا في رمضان، فهمتني؟ ما عندوش باش يفطر اصلا. كاين اللي ما عندوش، ما يقدرش يجي لك الكل كان جيعان ولا يقدرش يجي لعندك. احنا اللي رانا نطبطبوا في الديار كي بكري كنا نديروا هذيك واسمها، نذبحوا ونقسموا على الناس الوزيعه، دوك ما كانش، دوك نفسي نفسي. ربي يقدرنا خويا طارق، ربي يجازيك، يعطيك الصحة. ربي يحفظكم ان شاء الله، ومرحبا بكم وصحة رمضانكم كاع الشعب الجزائري ان شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة. معنا الاخ فاتح. فاتح، مرحبا بك. مرحبا بكم عندنا. بك، الله يبارك فيك. فاتح، جيناكم بمناسبة شهر رمضان المعظم، على الاجواء هنا عندكم في بلديه العوانه. الاجواء هنا في بلديه العوانه في شهر رمضان المبارك اجواء كباقي اجواء المدن، يعني رمضان الله يبارك شهر الرحمة وشهر المغفرة. المستوى المعيشي للمواطنين كاين اللي قادر على الشراء تاعو اللي يلحق، وكاين الناس ضعفاء ما تلحقش، والاسعار ملتهبه مرتفعة بزاف. ان شاء الله ربي يحن القلوب والناس تتضامن واليد في اليد ان شاء الله. ونفوتوا رمضان لاباس. ان شاء الله خويا، ان شاء الله. ان شاء الله. وبما يخص الروحانيات، راكم تصليو التراويح، تسهروا برا؟ Bien sûr. La clé يخدموكم Bien فيها. sûr، هذيك التراويح شهر المغفره، وربي يتقبل منا ان شاء الله الصيام تاع رمضان والقيام. Bon، عندنا نفطروا، نخرجوا نسهروا كباقي الأيام. الايام والولايات في رمضان. عندك يختلف شهر رمضان عن الايام الشهور الاخرى بالصلاه التراويح. صلاة التراويح. فيها صلاة التراويح والعباده، والحمد لله. الحمد لله، ربي يتقبل علينا وعليكم ان شاء الله. الاخ فاتح، بمناسبة شهر رمضان المعظم، جريدة جيجل الجديدة برعاية مجوهرات الياقوت جرين واستوديو المدينة التصوير نظمت مسابقة فكريه، وسؤال المسابقة اليوم هنايا في بلديه العوانه يقول: ما هي الارض التي اشرقت عليها الشمس مرة واحدة واختفت؟ الأرض التي أشرقت عليها الشمس ثم اختفت هي الأرض التي مشى عليها النبي موسى عندما انشق له البحر ثم أغلقت. يعني الارض الوحيدة التي اشرقت عليها الشمس مرة واحدة واختفت هي الارض التي مشى عليها النبي موسى. موسى، اين غرق فرعون وجنوده. عندما انشق البحر له وغرق فرعون وجنوده. وجنوده. اذا الاجابة صحيحه. فاتح، يعطيك الصحه، ربحت معنا ساعة مهداه من مجوهرات الياقوت جرين واستوديو المدينة للتصوير. الف مبروك، وواش تقولنا بمناسبة شهر رمضان المعظم؟ يبارك فيك ويسلمك، ربي يتقبل ان شاء الله منا الصيام والقيام، وربي ورمضان مبارك. نورنا بآيات القرآن ورحمنا بها يا رب انت الرحمن، ورحمنا بها يا رب انت الرحمن. رمضان يا شهر التوبة والغفران، يا شهر الخير يا اللي خلقك الرحمن، يا اللي عمرت بيك قلوبنا بالإيمان.